تم وصف عروس البحر في العديد من الأساطير في مختلف أنحاء العالم القديم بأنها نص امرأة والنص التاني سمكة، وبتستخدم جمالها علشان تغرق البحارة. ويعتبر ظهورها للبحارة في العديد من الأساطير على إنها نظير للشؤم، يعني لو شفت حورية بحر ده معناه إن السفينة مش هتلمس البر تاني. وفي بعض الأساطير الأوروبية كانت حورية البحر بتصدر أصوات إنذار زي اللي بيكون على المينا علشان تضل البحارة وتخليهم يدخلوا في الصخور وتنكسر السفينة وتغرق. وفي بعض الأساطير وصفتها بأنها مخلوق جميل بيساعد البحارة على وجود أماكن السمك والطريق السليم للشواطئ والبحث كمان عن الكنوز. في الأساطير اليونانية القديمة تم الخلط بين سارينا وحوريات البحر، وسارينا هو نصف بشري ونصف التاني طائر، وكانت سارينا بتطلق أصوات الإنذار علشان تضل البحارة برضه والسفينة تخبط في الصخور وتغرق بدل ما ترسى على الميناء أو اليابسة. وتم ذكر حوريات البحر في حضارات زي بابل القديمة، ولقوا نقوش وتماثيل لراجل نص بشري والنص التاني سمكة، وده كان بالنسبة ليهم إله. وظهرت أول قصص لحورية البحر عام 1000 قبل الميلاد بالشكل اللي متخيله دلوقتي، وده لما حبت أرتجادس أم الملكة الأشورية سيمراميس أحد البشر، وبعد كده قتلته غصب عنها وما تحملتش اللي عملته ده ورمت نفسها في البحر وحولتها المية بعد كده لجمال جديد، وأخدت صورتها الجديدة واللي هي نص سمكة والنص التاني بشر. وقال كريستوفر كولومبوس إنه شاف 3 حوريات بالقرب من جمهورية الدومينيكان، ودي جمهورية قريبة من البحر الكاريبي، أثناء رحلته المتجهة باتجاه الغرب للبحث عن طريق جديد للوصول للهند. وبالصدفة اكتشف أمريكا وكان أول حد يكتشف أمريكا. معلومة كده جانبية، مش كولومبوس أول ما اكتشف أمريكا، لا ده في ملوك وبحارة سبقوه، وفي خرائط موجود فيها أمريكا من قبل وصول كولومبوس إلى أمريكا أصلا. وقال البحار والمستكشف الإنجليزي جون سميث مؤسس مستعمرة فيرجينيا أول مستعمرة إنجليزية في أمريكا إنه شاف ست بتعوم في المحيط لون شعرها أخضر، والنص اللي فوق بتاعها بشري والنص اللي تحت سمكة، ولكن وصفها بإن شكلها كان مرعب جدا ومش زي ما احنا بنتخيلها خالص. واول ما اخذت بالها ان في سفينه بتقرب منها غاصت في البحر وما ظهرتش تاني. وامر القرصان الانجليزي ادوارد تيك الشهير ببلاك يارد بالابتعاد عن جزيره معينه اثناء رحلته الى جزر الهند الغربيه، وده لان الجزيره دي مليئه بحوريات البحر اللي ممكن تتسبب في اغراقه هو والطاقم والسفينه بتاعته. وعلى الرغم من ذكر حريات البحر في العديد من الأساطير القديمة وبعض الحضارات وعلى لسان بحارة مشهورين، إلا إن مفيش حد قدر يمسك حرية بحر واحدة، وده كان سبب كافي جدا علشان يظهر مخادعين ويكسبوا من الحكاية دي كويس جدا. وده اللي عمله فعلا فينس تايلور مؤسس سيرك بارنوم ويبلي لما عرض حرية البحر فيجي، واللي بسببها بقت الناس في أربعينات القرن 19 في نيويورك مهووسة بعروض حريات البحر، وبقت الناس تتهافت عليها، حتى اللي مش مصدقوا في وجود عروسة البحر كانوا بيحضروا ويشوفوا برضه. المهم يا باشا انك تدفع التذكره، تصدق او لا بقى، المهم انك دفعت. بس فيما بعد اكتشفوا ان الجسد ده عباره عن وش قرد مجفف متخيط في جسم سمكه مجففه برضه. وطبعا البحارة لازم يكون لهم نصيب، اشمعنى يعني مروجين العروض واصحاب السيرك؟ كان البحارة بيصطادوا السمكة إلا لما حد يزغزغها تضحك دي، بس النوع الشفاف منها، ويشكلوها بقى على الشكل ده ويسيبوها تنشف، ولما يرجعوا من رحلاتهم يبيعوها بسعر كبير جدا. وفي اليابان في معبد انجوين في مدينة سكوتشي موجود فيه مومياء لحورية البحر، وكان في رسالة لأحد الملكين السابقين لمومياء حورية البحر دي يرجع عمر الرسالة من سنة 1903، ومكتوب في الرسالة ازاي وجدوا المومياء دي، وهو ان في القرن ال 18 اصطاد الصيادين اليابانيين بالقرب من جزيرة شيكوكو اليابانية المخلوق ده، واللي اعتقدوا وقتها ان نوع غير عادي من السمك، فباعوه بسعر اعلى لاسرته، واسرته احتفظت بيه ككنز للاسره، ومش موضح في الرساله ازاي وصلت المومياء دي للمعبد. وحاليا العلماء بيبحثوا الجسم ده لحوريه البحر علشان يعرفوا اسرارها، ولكن سنه 2012 كان في مومياء شبيهه ليها، واكتشف العلماء وقتها ان البحاره هم اللي صنعوها من راس قرد وجسم سمكه علشان يبيعوها ويحققوا منها دخل مادي مرتفع. ولكن بعد كده ظهرت العديد من الفيديوهات اللي بتاكد حقيقه وجود عروسه البحر، زي مثلا الفيديو ده من مدينه كيفا واللي صوره 2 سياح بالصدفه. ونشرت قناة أنيمالز بلانت فيلم وثائقي عن عروس البحر، والفيلم الوثائقي ده تحديدا مستند عليه كأدلة قوية جدا.
والفيديو ده برضه نشرته قناة أنيمالز بلانت عن ظهور حورية البحر تحت المية لأحد الغواصين. وبعد كده بدأ ينتشر العديد من الفيديوهات زي الفيديو ده والفيديو ده مثلا. والغريب إن في مصر عام 2021 في شهر 11 تم إبلاغ الشرطة المصرية في مدينة سفاجة في محافظة البحر الأحمر عن وجود جسد لعروس البحر ميتة بسبب شباك الصيادين، ولما كشف عليها الطبيب اكتشف فعلا إن الجسد ده يعود لعروس البحر، وقال إن عروس البحر دي مهددة بالانقراض وطولها بيوصل بين 3 أو 4 متر، وبتطلع على سطح المية في وقت غير منتظم علشان تتنفس لمدة من 3 إلى 5 دقايق. لكن عروس البحر اللي لقوها في مصر مش هي اللي احنا بنتكلم عنها، لا، دي عروس البحر اللي اكتشفوها واللي بتتسمى برضه بأفيال البحر، بيجوا سياح كتيرة من بره مصر علشان يتفرجوا عليها. وكل الفيديوهات اللي انا وريتها لك دلوقتي بيتم نشرها على انها حقائق تثبت وجود عروس البحر، ولكن لحظة، شايف الفيديو ده والفيديو ده او الفيديوهات دي بقى على الرغم من انها دليل قوي جدا على وجود عروس البحر الا انها غير حقيقية، دي تم تصنيعها من خلال صنيع افلام قصيرة ومرعبة. وفي اللحظة دي انا احب اهنئ صناع المحتوى. أما بقى بالنسبة للفيلم الوثائقي اللي نشرته قناة أنيمالز بلاند، فالقناة ذكرت إن الفيلم خيال علمي، بس للأسف القناة عرضته بشكل وثائقي، والسبب وناس كتيرة في مختلف أنحاء العالم اقتنعت تمام الاقتناع إن حرية البحر حقيقة، وده خلى كتير من علماء البحر والمحيطات يتكلموا وينفوا الموضوع ووجهوا اتهامات للقناة بإنها بتضل الناس ومش هاممها غير المشاهدات. وحتى الإدارة الوطنية الأمريكية للمحيطات والغلاف الجوي أصدرت بيان إن لا يوجد أي دليل مادي على وجود حرية البحر. والغريب ان في بعض القنوات وبعض منشئي المحتوى بينشروا الفيديوهات دي على انها دليل قوي جدا على حرية البحر، ولحد هنا ما اقدرش اقول لك ان حرية البحر غير موجودة، وده لان سنة 1933 اكتشفوا كهف السباحين في هضبة الجولف الكبير في محافظة الوادي الجديد، ولو فيها رسومات يرجع تاريخها ل 10,000 سنة عن بشر بيحاربوا كائن تاني اشبه بحرية البحر. وانت بقى ايه رأيك؟ هل حرية البحر موجودة ولا مجرد اسطورة؟ اكتب رأيك في التعليقات، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس. كان معكم مصطفى العشري من عجبستان، اشوفكم ان شاء الله في الحلقة اللي جاية. السلام عليكم.